المصاروة اللي امامنا، نتمنوا لهم السلامة والتيسير. قدم نبيل الرحالي. الصربة اللي امامنا ديال المقدم نبيل الرحالي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. بعد الميكرو start. شكرا سي نبيل الرحالي، تبارك الله عليك. والله ما كاين فين نديرو ديوس، اقسم بالله. شكرا سي نبيل الرحالي، تبارك الله عليك وبصحتك. ناس سيدي بنور، وتحية للسي فرج حماني والسي انس سي بريك. مصطفى عياد، ايوب العساف، سي مصطفى عياد، بن دريس عبد الرحيم، حمزة بن الشلح، ايوب النيل، طارق الخزيز، ايوب الخضري اللي كينوب عليه السي مصطفى الزهيدي، امين فغلول، ثم هشام الخزيزي. قال الاخوان اللي سمع سميه ديالو دخل في الخير ديالو. يا سلام، شكرا سي عبد الاله الهراوي، تبارك الله على ناس سيدي اسماعيل. الصربة اللي امامنا ديال المقدم عمر فاطين، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. شكرا سي عمر فاطين، ناس دربينا، تبارك الله عليكم سعادتك وكنشكروك وعطينا المحرك بسرعة سي عمر فاطين. الصربة اللي امامنا ديال المقدم العالمي التروفي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. اسمع السي احمد باش نوضح لك ولا هي باش تعرف الامور. هذيك القرصه عطينا ليها غير وسط الناس، القرصه الاولى باش تفهموا. هذا السي احمد، هذا باش تسمع الهضرة فين صاد. ها trophée العالمي ولي وشرب حي. الصربة اللي امامنا ديال المقدم محمد العلاوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. ان شاء الله. الصربة اللي امامنا ديال المقدم من الافضل ديالكم، قلنا كل مرة غنزيدوا الشربه تخرج قدام واحد تنقدموا مع النظام، الله يخليكم. أربعة، تبارك شكراً الله سي عمر. على سفير الدار البيضاء الكبرى المقدم عمر فاطين، علفة المقدم عمر فاطين من زين العلفات، قرصة مساوية ومتاوية. ينتقلوا للجور عملة اليوسفية والمقدم رضوان هلالي. لا، اليوسفيه ما كاينش دور اليوسفيه، ال centre اليوسفيه هذا. الصربة اللي امامنا ديال المقدم رضوان هلال، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. اذا الامور راه مفهومه، اللي ما قالش عطوه يقرص، عطوا الحمزة للجاطي وعطوا العثمان الزرقاوي يقرصوا. ونرجعوا للترتيب عند السي عبد الله بن فاطمة، محسن الرضواني، القداري عزيز، احمد نجار، محسن حجو، والامور غادية. شكرا سي رضوان هلال ممثل المجاطي ولا ناس موجود. حمزة ياك حمزة؟ الصربة اللي امامنا مجاطي. السلامة والتيسير. موجود، نصب قدام عبد الله باش الترتيب يبقى مقال. زيد. اللي كينوب اليوم على السي جمال الزرقاوي جاطي. اذا غنمشيو جماعه. إذن حمزة المجاطي ممثل القرعاني عملة أسفي على بركة الله. السربه اللي امامنا ديال المقدم الدكتور عبد الله بن فاضل، نتمنوا ليه السلامه والتيسير. شكرا سي عبد الله بن فاضل. تبارك الله على السفير الطريقة الناصرية الدكتور سي عبد الإله بن فاضلة. تبارك السربه اللي امامنا نتمنوا ليه السلامه والتيسير. شكرا سي عزيز القداري، تبارك الله عليك. السربه اللي امامنا ديال المقدم المهدي الخزيري، كينوب ليه الاخ ديالو خالد الخزيري، نتمنوا ليه السلامه والتيسير. إذن تبارك الله على السي خالد الخزيري اللي كينوب اليوم على الأخ ديالو مهدي الخزيري. مول العود لبس وقيس، واللي لبسها جات معاه عود ودهم مقدر وفي الركبة وتاه. شكرا سي عادل ابو العلا، تبارك الله عليك. عمر فاتي، ياسين بويري. عملت أسفي على بركة الله. المقدم إن شاء الله السلام عليك وجميع عبد الكريم المقدم. كان السي وهيب غيب، قلنا شي واحد من الكسرة اللي دخلوا ثلاثه نعطوا واحد واحد مره قدام واحد يقرص. الا كنتي باقي مازال مستعد مستعد. شكرا سي عبد الاله وهيب، تبارك الله عليك. ناس الشعيبات. يلا سي ياسين بورين تفضل. نور الدين البهجه ولا سعيد المرواخي ولا شعيب بسيط يقرصوا قريصه لواحد من قدر الامور. السربه اللي سي محمد غريب لي ناصب. يا سي عبد اللطيف. السربه اللي امامنا نتمنوا عطونا سعيد المرواخي ولا شي واحد يقرصوا قريصه. زيد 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 القضيه غاد مع يلا قضيوا الغرض. شكرا سي ياسين بويرين. يلا قضيوا الله يخليكم. زيد السي سعيد نور الدين بسطه، كل شيء يقرص كل شيء يتفرج. السلامه والتيسير. شكرا الغريب، تبارك الله عليك. يلا سي سعيد من الغرض. السربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامه والتيسير. شكرا سي سعيد المرواخي الملقب بحديدان، تبارك الله عليك. عطينا المحرك بسرعه بسيط ولا قضيوا الغرض. سفيان كذلك. السربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامه والتيسير. تبارك الله على حسن الكحل. شكرا سي نور الدين البهجه، تبارك الله عليك. منطقه الشياد من اقليم صويره. عطينا المحرك. هاد السربه ديال المقدم السي عبد الله منير، كينوب ليه الاخ ديالو، نتمنوا ليه السلامه والتيسير. شكرا للسي عبد الله منير وتبارك الله على الشيخ منير. عطينا المحرك الله يخليك بسرعه مقدم الله يجازيك. السربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامه والتيسير ديال شكرا السي مصطفى الدمياني، تبارك الله عليك والاخوان. السربه اللي امامنا ديال المقدم سفيان قباسي، نتمنوا ليه السلامه والتيسير. شكرا سي سفيان قباسي، تبارك الله عليك وبصحتك. وعطينا المحرك بسرعه سي سفيان الله يخليك. اذا شكرا الحاج عبد الغني القديحي. القديحي. ممثل جماعة سيدي عابد. غادي نكونوا مع ممثل جماعة مولاي عبد الله والمقدم شعيب حبيبي. غنديروا شعيب غادي الغرب. اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. شكرا سي شعيب حبيبي، تبارك الله عليك، ممثل جماعة ترابيه مولاي عبد الله مغار. عطينا فرصة للشعيب بسيط، ولا شي واحد يزيد قدامكم ولا محسن ولا اللي قضيو غرض واحد واحد فيكم، يلا قضي. السربه اللي سي كمال بابلي كذلك والعلاوي وعربات واحد، كل مرة نزيدوا واحد قدام واحد، خذوا غرض. شكرا سي احمد محفوظ ولاد سبيطه اقليم سيدي بن نور، تبارك الله عليك وصحتك، وعطينا المحرك الله يخليك السي احمد محفوظ. السربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. دان تبارك الله على ممثل ثانية برقيق عملة سيدي بنور والمقدم محسن الرشيدي. اذا غنبقاو مع السي محمد الملاطي وعطونا فرصة، قلنا مرة مرة نديروا واحد قضية الغرض. السربه اللي امامنا ديال المقدم حمزة بن شلح، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. دان شكراً تبارك الله سي حمزة على بن الشلح. حمزة بن الشلح ممثل جابرية، تبارك الله على السفراء عملة سيدي بنور. غادي ننتقل السربه اللي امامنا نتمنوا زيد السي محمد العلاوي ولا الملاطي ولا عبد الرزاق بن سعودي، غير بالواحد بالواحد. مرحبا مرحبا، قالوا كل مرة نعطوا واحد قريب. السربه اللي امامنا ديال المقدم محمد العلاوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. دان تبارك الله على السي محمد العلوي ممثل زاوية دي اسماعيل. عجبني ذاك العلام، عجبني ذاك العلام المقدم محمد العلوي دايزو الكلام، عاودوا ديما القدام ذاك الدهم والصربيبان، الشعر مسبسب وفي المشية سلطان. زيد السي المسعودي ولا الملاطي. السربه اللي امامنا ديال المقدم السردوان هلال، هذوك العربات دخل يلا قضي قضي قضي. يقدم التحية وغادي يمشي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير والله يديه على خير. شكرا سي رضوان هلال، يلا سي العنبات خذي الغرض وتركوا لنا فرصة لسي ايوب العشاد، مصطفى عياد، عبد الرحيم. ساعتك تبارك الله العربات عبد الرحيم، ناس بوحمام ولاد رحال اقليم سيدي بنور. تبارك الله على السفراء عملة سيدي بنور. شكرا سي رضوان المشاهدين، تبارك الله عليك. عندنا عمل سيدي بنور بن هلال. شركة عملت سيدي بنور على بركة الله المقدم، إن شاء الله السلام عليك وجميع الفرسان. السربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. سي محمد عطوه فرصة. شكرا سي ايوب النيل، تبارك الله عليك. نتركوا فرصة لسي ايوب العشاب ومصطفى عياد عبد الرحيم بن دريس. الصربه اللي امامنا، نتمناو لهم السلامة والتيسير. شكرا السي عادل المسعودي، تبارك الله عليك. المسعودي عن جماعة سيدي عابد، تبارك الله عليكم صحتك. السي محمد الملاطي. الصربه اللي امامنا. غير بلاتي الاخت، بلاتي، حيدي الميكرو، جاتي مع حتى واحد، حيدي الميكرو غنقادو الامور. شكرا سي ايوب العشاب. بلاتي خديجه، بلاتي خديجه، ما تجادي مع حتى واحد، امور خلينا نعطوا لمصطفى عياد. الناس باقي ما يديروا تضرب صاحبي، باقي ما يديروش. شكرا السي مصطفى عياد، تبارك الله عليك. ناس خواتهم، رجعوا اللور يا اخوان، رجعوا اللور والشباب. هذا الفرادي سي يونس الزعيم. الفرادي كان مؤمن. تحية. عرض جميل شيق، تبارك الله عليكم. شكرا سي بن دريس، تبارك الله على ناس بوحمام، مساحتك السي عبد الرحيم بن دريس. اعطينا المحرك ناس الواد الحال وبصحتك السي بن دريس. اذا هشام تفرمه، حمزة المجاطي. شكرا سي محمد الملاطي، تبارك الله عليك. جماعة العامريه، اقليم سيدي بنور. يلا سي مصطفى غيب غيب، تفضل زيد السي الفضل قدام. ايوب النيل، ادريس شويك، الهرش حمد. الصربه اللي امامنا ديال المقدم نبيل المزيان، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. اذا شكرا لنبيل مزيان. السي هراوي. اذا شكرا سي دريس السويت. الصربه اللي امامنا، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. ما كاين. اذا شكرا سي حمزة المجاطي. هلال هراوي ممثل جماعة سيدي اسماعيل. اذا على بركة الله سي عبد الاله. يا سلام، شكرا سي عبد الاله الهراوي، تبارك الله على ناس سيدي اسماعيل. دائما متألق عبد الاله الهراوي، سفير زاوية سيدي اسماعيل، متألق كالعادة بهذه القرصة المتميزة. ننتقل إلى الصربة الموالية، صربة العلام عثمان مسالم ثم خالد خز. هذا عبد الغني الهراوي يقول مقدم. اذا كانت هذه قصة جميلة من عند السي عبد الاله الهراوي ممثل سيدي اسماعيل، اقليم الجديده. شوف اجينا مصطفى، اجينا. يلا سي عثمان، يلا سي عثمان غير. الصربه اللي سي سعيد امامنا ديال حديدان دخل الخيل ديالك، ثم يونس فضلي من وراء، الله يجازيكم بخير. شكرا لعبد الاله بن الصربه اللي امامنا، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. يلا ديروا التاويل وقضيوا الغرض، ديروا التاويل وقضيوا الغرض، واحد واحد وغتكون كل شيء غيقرص، قضيوا الغرض، هاتكم نطلبوا الصراف الاداء، الله يعطيكم الخير. صحتك صحتك سي القدار، يعطيني المحل بسرعة بسرعة. سي امين. الصربه اللي امامنا ديال المقدم المهدي موجب، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. شكرا سي المهدي موجب، تبارك الله شكرا عليك. المهدي مجيب. ننتقل الى سفيان القبصي، جلال الساقي، عبد الاله وهيب، محمد الغريب، كمال. الصربه اللي امامنا ديال المقدم سفيان قباصي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. شكرا سي سفيان قباسي، تبارك الله عليكم، سعادتك ناس ولاد فرج اقليم جديدة، تبارك الله عليك سي سفيان، اعطينا المحرك الله يخليك. شكرا سفيان قبصي. ننتقل الى جلال الساقي، ثم عبد الاله وهيب، ثم محمد الغريب، ثم كمال ابابني ومحسن الراشدي. تحية للماريشال وتحية للفقيه. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. شكرا سي جلال الساقي، اعطينا اللي عندك السي مصطفى. شكرا سي عبد الاله وهيب. هادو القواصم صحاب الصقور. اعطينا الغريب يا سي محمد غريب، وري الناس مصطفى، تفضل الغريب. هاد الصربه ديال المقدم الحاج عبد الغني البديحي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. غادي يودع المحرك، كنقولوا له الله يديك على خير، على سلامتكم. ما كاين باش. شكرا الحاج عبد الغني البديحي، تبارك الله عليك. انت مع سيدي عابد، كنشكروك على المشاركة والحمد لله السلامة، تبارك الله عليك الحاج عبد الغني، واعطينا المحرك الله يخليك الحاج، تبارك الله عليك. اذا نعطيك السمية ديالهم. اذا الشرفة ديال السير الصيد بالصقور في لوحات استعراضيه للصيد بالصقور، القواسم الشرفة حاضرين. شكرا لهذه السربه الجميلة، تبارك الله عليك، تبارك الله على الاخوان ديال الصيد بالصقور، اخوان الفراده الله يرحم الوالدين، اعطونا فقط ان الاخوان ديال الصقور يديروا اللوحات ديالهم، الله يجازيكم بخير، على بركة الله. ما عندك الزهرة توفيق، وتوفيق توفيق، ما عندك الزهرة خوان. سكتوا الجمهور الله يخليكم، سكتوا خلوه الله يخليكم، سكتوا خلوه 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 الله يرحم والدين، خلوه الله يخليكم، الله يخليكم، دوز شحال الله يعفو عليكم، سكتوا الله يجازيكم بخير يا اخوان، خلوا الناس دير الخدمة ديالها الله يرحم والديكم، الله يخليكم الاخوان، سكتوا سكتوا. اذا شكرا للشرفه القواسم، شكرا على هذه اللوحات الاستعراضيه في فن الصيد بالصقور او ما يسمى بالبيزره. اذا توفيق حفاد عند خط. السيارات. لا تيسي توفيق تيخرجوا الشرفة القواسم. تبارك الله عليهم هاد القواسم صحاب الطير الحر، تحية ليهم وتبارك الله عليهم. اذا يلا سي توفيق على بركة الله، الحمد لله. غار اقليم الجديدة مع السي توفيق حفاش. صوب الامانة، نتمنوا لهم السلامة والتيسير. شكرا سي محسن الرشيدي انساني تبركي. جوي سيدي اسماعيل اقليم الجديدة. اسماعيل الحاضنة التراثية السي محمد العلوي، على بركة الله السي محمد العلوي. الصربه اللي امامنا ديال المقدم محمد العلاوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. السي عربات وجد الخيل ديالك. شكرا سي محمد العلوي زاوية سيدي اسماعيل على هذه القدس المتميزة. الصربه اللي امامنا ديال المقدم هشام الخزيري. ما كاين باش. شكرا السي هشام الخزيري تبارك الله عليك. ديالنا الدوزي اللي كاينه براس المحرك. شكرا، نتقدم بالشكر زبن الشيخ وجد راسو ثم ايوب النيل. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. هو راه السي هذاك راه اول مرة الكلمة ديالي انا المشرف على تحتك. تبارك الله على السي محسن حجو، تبارك الله على الصربه اللي امامنا ديال المقدم عادل ابو العلا، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. شكرا السي عادل ابو العلا انا الشعيبه تبارك الله عليك وتحية لك وعطينا المحرك اللي خليك السي عادل ابو العلا. ايوب موجود، ايوب خضري. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. شكرا سي عمر فاطين. السربه الموالية. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. هشام الخزيري. ساعتكم جوج، ساعتكم جوج، ساعة الفرادي وساعة الشربة تبارك الله عليك. وما الحبيبي قالوا ما جاش. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير ديال المقدم ياسين الكويري. اخوان اسمعوا السميات ديالكم وخذوا النوبة ديالكم، الله يجازيكم بخير. شكرا سي ياسين البويري تبارك الله عليك، عطينا المحرك الله يخليك بسرعة سي ياسين. قالوا ما جاش. بعد من الجمهور مصطفى، سي مصطفى بعد من الجمهور. الصربه ديال المقدم امين بغلول، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. صحتك تبارك الله عليكم، صحتك تكون سي مصطفى راه 6 ولا 7 من جيتوا النوبة ديالك. يرحم الوالدين. مرحبا بلاله سعاد. الله يحفظك سي مومن. الصربه ديال المقدم سي عبد الاله الهراوي. تهدف. تبارك الله على السي عبد الاله الهراوي، لا سيدي اسماعيل. سي شعيب حبيبي. وتبارك الله عليكم. ديالو ويحرش النوبة ديالو. نور الدين الراكبي من وراء احمد محفوظ جماعة ولاد سبيطه، ثم رضوان بوجعدي، ثم توفيق معاش. شكرا السي عبد الاله الهراوي، سيدي اسماعيل، تبارك الله عليك. عطينا المحل، الله يخليك السي الهراوي. تبارك الله على الماريتون وتبارك الله على القيوم الماء. تحية السيباري. هاد الصربه ديال الهراوي راه مع القداله ديال البارود، الله يعطيهم الصحة. بالنوبه شعيب حبيبي، نور الدين الراكبي، احمد محفوظ، رضوان بوجعدي، توفيق معاش، محمد الملاطي، الله يرحم الوالدين. اللي سمع السمية ديالو يشد النوبة ديالو. وتكتمل الفرجة وتسع اخوات رقم النار، واللي بقى كل يقضي الغرض يطلب على السلامه، والله يجيب السلامة للجميع اللي الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. ما كاين باس، تبارك الله عليك، صحتك. الصربه ديال الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. صحتك. عطينا المحركه المقدم بسرعه، الله يخليك وتبارك الله عليك. سي عبد الرزاق مسعودي، العربي فضلي، نبيل مزيان، دريس الشويت، احمد العرش، هشام تفرمه. صحتك، تبارك الله عليك. اللي سمع سميتو يدخل نص الخير ديالو. اخوان، الله يجازيكم بخير. نتمنوا لهم السلامة والتيسير. السيد ديال ال sécurité اللي عنده، السيد ديال ال sécurité اللي عنده la carte nationale. الصربه اللي امامنا ديال المقدم ياسين كويري، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. عفوا، هذا الصربه ديال المقدم المهدي مجيب. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. لا صربه هذه. هذا المقدم العالمي التروفي. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. اي واحد خاصك انت كيعطيوك الجواز تصيفطهم واحد 15 ولا 10 شنو تقدر تختار باش تخدم. اللوغو ديال المخبز. صافي خويا هشام. مقدم هشام الخزيري. الصربه اللي امامنا ديال المقدم هشام الخزيري ممثل جماعة الحوزيه، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. تبارك الله على ممثل الحوزيه المقدم هشام الخزيري، سيدي اسماعيل، والمقدم السي عبد الاله الهراوي. على بركة الله سي عبد الاله، ان شاء الله السلام عليك وجميع الفرسان. الصربه اللي امامنا ديال المقدم عبد الاله الهراوي، ممثل جماعة سيدي اسماعيل، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. قراب قراب. تبارك الله على ممثل قدم السي عبد الاله الهراوي، ماشي مشكل، البارود كيبقى تيسير الله. الصربه اللي امامنا ديال المقدم السي عبد الله منير، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. وهذا الرجل عازف شعيب بسيط عن جماعة سيدي عابد. الصربه اللي امامنا ديال المقدم العالمي التروفي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. الصربه اللي امامنا ديال المقدم محمد العلاوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. أربعة أدق العلوي دق. تبارك. إذن شكرا للعالمي التروفي، العالمي. عطينا المحرك الله يرضي عليك. صربة المقدم حمزة بن شلح، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. إذن تبارك الله على السي حمزة بن الشلح ممثل توي على بركة الله. الصربة اللي أمامنا ديال المقدم أمين فغلول، كينوب على المقدم مصطفى الفتوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. إذن تبارك الله على السي مصطفى الفتوي ممثل جماعة ولاد عيسى، غدا السي عبد الإله الهراوي. الصربة اللي أمامنا ديال المقدم السي عبد الإله الهراوي ممثل زاوية سيدي إسماعيل، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. طارق الخزيز هو اللي غيحط. معليش انا وبت. دان خالد. الصريبه هذه بعدا كنية ديال المقدم نبيل الرحالي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. الصربه اللي امامنا ديال المقدم امين فغلول، كينوب عليه مصطفى الفتوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير.